السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. غنشوفوا فيه واحد ليكزيرسيس على لي زامورتيسمون في الماده ديال لا كونطابيلتي جينيرال. ليكزيرسيس هو هذا. عندنا لا فالور دوريجين 200 000 durée d'amortissement 5 ans, la date d'acquisition le 5 avril 2009, mode d'amortissement dégressif. Donc عندنا هنا لو طابلو باش نحسبوا l'amortissement، يعني غادي نديرو لو طابلو d'amortissement dégressif. عندنا هنا les années, le VNA début de période, le taux d'amortissement قلنا تيكون عندنا هنا linéaire dégressif à retenir، يعني شكون غنهزو فيهم la dotation ou bien l'annuité, le cumul d'amortissement, le VNA fin de période. نمشيو عندنا هنا إلا لاحظتوا عندنا هنا la date d'acquisition de 5 avril 2009، يعني خاصكم تردوا ليها البال مزيان باللي ما خديناش في الاول ديال العام، يعني في الاول ديال 2009، يعني حتى لشهر 4. يعني هنا شنو غنديرو، يعني ملي نشوفوا هادي يعني غادي يكون عندنا باللي في العام الاول غادي تكون عندنا لا دوطاسيون، ما غاديش تكون عندنا لانويتي. نمشيو نشوفوا هنا عندنا 2009 2010 2011 2012 2013 2014. هنا 5 ans، ولكن هنا درنا 6 سنين. علاش؟ حيت عندنا في العام الاول لا دوطاسيون، عندنا واحد لا دوطاسيون، يعني باش نكملوا 5 ans يعني خصنا نزيدوا واحد الشهور هنا ولا في هذا العام هذا 2014. دونك نشوفوا هنا عندنا قلنا في ان ا ديبي دو بيريود، هنا في 2009 غنديرو 200 000. هنا كيفاش غنحسبوا هاد لو طو دامورتيسمون لينيير. واخا نشوفوا بعدا لو ديغريسيف كيفاش غنحسبوه. عندنا ديغريسيف عندنا 5 ans، قلنا 5 ans يعني غنضربو في جوج في لي كوفيسيون جوج، يعني عندنا 100 مقسوم على 5 20% باش نلقاو ديغريسيف هي 20% فوا 2، حيت عندنا هنا 5 ans يعني غتكون عندنا 40%، يعني هذا تيكون فيكس. كيفاش غادي نلقاو هاد اللينيير؟ حنا غنوريكم الطريقه كيفاش غنلقاو كيفاش غنحسبوا هاد لو طو دامورتيسمون لينيير. عندنا طو دامورتيسمون بور 2009، هنا خدينا في شهر 4. يعني الا لاحظتوا هنايا في شهر 4 شحال بشاط لي، يعني قلت لكم الا بغيتو تلقاو شحال ديال الشهور غادي تستعملوا هذا المخطط. يعني عندنا 12 شهر، 4 5 6 7 8 حتى لشهر 12 غادي تكون عندنا 9 موا ياك. يعني 9 يعني هنا غادي ناخذوا هاد لا فالور 9 sur 60. علاش؟ عندنا هاد 60 شنو كتعني؟ يعني عندنا 5 ans ياك. الا مشينا هنا اكيزيسيون 5 في 4 2009، في 2009 شحال غادي يبقى لي؟ غادي تبقى لي 5 سنين، 1 2 3 4 5، غادي تبقى لي 5 سنين زائد ديك 3 شهور اللي غادي ناخذو من 2014. يعني غادي ناخذو 9 موا ياك اللي قلنا لقيناها هنايا، غادي ناخذوها في الاول في 2009 على 5 ans اللي هي 60. الا درنا 5 ans شحال من موا فيها؟ غادي نلقاو فيها 60 موا ياك. 9 على 60 هي اللي غادي تعطيني لو طو دامورتيسمون لينيير ديال 2009. باش نلقاو ديال 2010 غادي نديرو 12 ياك، يعني حيت غادي يدوز لنا العام كامل في 2010. يعني شحال دوز لنا 12 ماشي 9، حيت في العام الاول قلنا في 2009 غادي يدوز لنا 9 موا، وفي 2010 غادي يدوز لنا 12 ياك. 12 على هاد 60 ناقص 9 ياك، غادي تبقى ليا 51. حيت مشات ليا هاد 9 موا، يعني غادي تبقى ليا 60 ناقص 9 غادي تبقى ليا 51 شهر. على شحال شاط ليا ديال الشهور فهمتي؟ يعني 51، يعني 12 على 51 غادي تعطيني 23.52%. بالنسبه ل 2011 هي عاوتاني غادي نديرو نفس الطريقه، يعني 12 غيدوز عندنا العام كامل. شحال دوزنا في 2011؟ غيدوز 2011 كامله. 12 على 51 ناقص 12 على 51 ها هي على 51 ناقص 12 هي 12 على 39 تعطيني 30.76%. نفس الطريقة بالنسبة ل 2012 بالنسبة ل 2013 وبالنسبة ل 2014.
يعني غادي نبقى غادي، يعني غتبقى ليا تتشيط ليا 3/3 اللي هي 100%. يعني ديما ملي تنبغيو نحسبو في لو طابلو دامورتيسمون ديغريسيف، تناخدو لوطو الكبير. يعني غنجي حتى لهنا غادي يكون عندي هذا هو الكبير 44%. يعني غادي نمشيو نحسبو نشوفو كيفاش. دونك عندنا 200,000 غنضربوها في 40% فوا 9/12، حيت دوز عندي هنا قلنا لا دوطاسيون مغاديش تكون عندي لانويتي، غتعطيني 60,000. كوميل دامورتيسمون ديال العام الاول قلنا تيبقى هو نفسه، يعني 60,000. 200,000 ناقص 60,000 غتعطيني 140,000. في ان ا فان دو بيريود اللي لقيت هنا هي اللي غادي نحط هنا، هي 140,000 فوا 40% فوا 12/12، حيت غادي يدوز عندي العام كامل، يعني 56,000. يعني الكوميل دامورتيسمون قلنا تيساوي هذا زائد هذا، 60,000 زائد 56,000 هي 116,000. 200,000 ناقص 116,000 غادي تعطيني 84,000. 84,000 في ان ا فان دو بيريود ديال 2010 غادي نحطها في ان ا ديبي دو بيريود ديال 2011. دونك غادي نحسب هنا 84,000 فوا 40% اللي هي 0.4 فوا 12/12، حيت غادي يدوز عندي العام كامل على 33,600 غادي تعطيني 149,000. منين جات هادي الكوميل دامورتيسمون 116,000 زائد 33,600 غادي ندير 200,000 ناقص 149,000 غتعطيني 50,400. وانا غادي بنفس الطريقه غادي نحسبو 2012 2013. بالنسبه ل 2014 غادي تكون عندي هنا 51,883.2. منين جات غادي نهزو هاد المونطون اللي خرج لي هنا، غادي نضربوه في شحال دوز عندي هنا. غادي يدوز عندي 3 شهور، يعني في 3/12 فوا 100%، يعني 51,883. وغادي تعطيني الكوميل دامورتيسمون هذا زائد هذا الكوميل دامورتيسمون، و200,000 ناقص 200,000 غادي تعطيني 0. بالنسبه ليكزيرسيس التصحيح ديالو هو هذا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، وما تنساوش اللي استافد ما ينساش يبارطاج مع صحابو ويتابونا في لاشين ودعمونا باش نزيدو قدام. وشكرا بزاف والله يوفقكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.